السلام عليكم الاخوان، تحياتي لكم. البارح كان الخطاب ديال جلاله الملك محمد السادس، والكل يعني شاف بالله، يعني مجموعة ديال القنوات نقلوا البث المباشر ديال هذا الخطاب عبر اليوتيوب، عبر الصفحات في الفيسبوك، ايضا في القناة الاولى الى اخره. ففي احد اللايفات اللي كان منقول الخطاب الملكي، شوف حنا فين كنهضروا، وشوف هاد السيدة هادي شنو كاتبه. قالت لك: انا حنان من مدينة الصويره، انا بصراحة بغيت شي ولد الناس للزواج. دابا حنا غنخليو الصحة والتعليم والقضايا العالقة والمشاكل ديال الشعب المغربي ونتصنتوا الخطاب شنو يقول جلاله الملك، وحنا تنقلبوا ليها على راجل. قلبوا ليها الاخوان على راجل باش تزوج. نحنا نحبسوا هادشي كامل باش تزوجي انت. دبروا لي على راجل الاخوان.